بنبدأ فيلمنا بشاب اسمه كيريك وبنت اسمها هيزر، وهم رايحين لمرسى المراكب السياحية علشان يأجروا مركب بيطلعوا بيها رحلة في البحر. وهم هناك بيقابلوا راجل وبيحذرهم انهم يطلعوا الرحلة دي لأن قبل كده في واحد اتعض من القرش، وبعدها بيقول لهم ان تاك صاحب المركب في اجازة اصلا. لكن فجأة بيظهر تاك وبيتعرف عليهم وبيسألهم لو حد عارف انهم طالعين الرحلة دي، فبيقولوا انهم جايين رحلة سياحية ومفيش حد معاهم. بعدها بنشوفهم وهم بيتحركوا بالمركب، وتاك بيحكي لهم وهو صغير ان في قرش هجم عليه وعضوه، وبنشوف هيزر وقتها اتعاطفت معاه وبتسأله لو في حد في حياته، فبيرد عليها وبيقول لها انه عايش لوحده من زمان. وبعدها بشوية بيوصلوا لمكان معين في البحر، وبنشوف تاك وهو بيرمي طعم ودم لأسماك القرش عشان كلهم يكونوا موجودين حوالين المركب. وبنروح لهيزر وبتكون وقتها متوترة وخايفة، فبيحاول كيريك يهديها، وبعدها تاك بيجي هو كمان يتكلم معاها وبيحاول يهديهم، وبيغني وبيرقص عشان يطمنوا وينزلوا المية، وبيخليهم يعملوا تمارين لحد ما بتهدى هيزر. وبعدها بينزلوا في قفص حديد وبيقفل عليهم وبينزلهم المية، وساعتها المكان بيكون مليان بأسماك القرش، فبتتوتر هيزر وبتبدأ تخاف وبتتنفس بصعوبة. فبيحاول كيريك يهديها وبيمسك ايديها لحد ما بتهدى وبتبدأ تستمتع بالمنظر اللي شايفاه. وبعدها بشوية بيطلعهم تاك وبيكونوا فرحانين جدا وبيشكروا تاك انه خلاهم يعيشوا التجربة دي. وفجأة تاك بيطعن كيريك في رقبته وبيرميه في المية للقروش، وبيبص لهيزر بنظرة مرعبة وبيقول لها اهلا بيكي في مركبي. فبتتصدم هيزر من اللي حصل وبتفضل تصرخ. بنروح بعدها لبنت اسمها زافي وبنشوفها وهي خارجة من السوبر ماركت، وبعدها بيشوفها شاب اسمه موس وبيروح يطلب منها وصلة سلك لبطارية عربيته لأنها عطلانة، فبتوافق تساعده وبتاخده معاها. وهما في الطريق بيتكلموا وبيتعرفوا على بعض، وموس بيقول لها انه شغال سمسار عقارات، اما زافي بتقول له انها رحالة وبتتنقل بين المدن على طول وبتعيش لوحدها في العربية بتاعتها وما عندهاش بيت. وبعد كده بيوصلوا عند بيت موس وبيقول لها موس انه بيحب يمارس رياضة ركوب الامواج زيها، وبنلاحظ ان بدأ يكون بينهم اعجاب، فبيعزم موس على زافي تروح تتعشى معاه في البيت، فبتوافق وبيقضوا الليلة مع بعض. وبنلاحظ ان موس سعيد جدا بوجود زافي وبيروح يجهز العشاء علشان يتعشوا مع بعض. لكن بعد ما بيجهز الاكل بيتفاجئ ان زافي خدت عربيتها ومشيت، واثناء ما بتكون ماشيه بالعربيه بتشوف امواج البحر عاليه، وقتها بتقرر انها تنزل تمارس رياضه ركوب الامواج اللي هي بتحبها، ولكن بتكتشف انها نسيت مفتاح صندوق ادوات السباحه، فبتحاول تفتحه باي طريقه لكنها بتفشل. بعدها بتبص حواليها وبتلاقي عربيه كبيره واقفه قدامها، فبتروح للعربيه وبتدور فيها على حاجه يمكن تساعدها. وهنا بيظهر تاك فجاه قدامها وبيديها مفتاح تقدر تفتح بيه الصندوق، وبعدها بيسالها عن السبب اللي خلاها تيجي لوحدها في الوقت ده، فبتعرفه انها دايما وحيده ومفيش حد جنبها، فبيودعها وبيتمنى لها تقضي وقت سعيد. وقتها بتجيلها رساله من موس وبيسالها هي فين، فبترد عليه وبتقول له انها على الشاطئ وهتنزل الميه، فبيقول لها لو ينفع يجي معاها، فبتقول له ان البحر متاح للجميع. وفجاه بيجي تاك من وراها وبيخنقها بكيس بلاستيك لحد ما بيغمى عليها، وبيحط لزقه على بقها وبياخدها معاه في عربيته. وتاني يوم موس بيوصل للمكان اللي كانت فيه زافي، لكنه بيفضل يدور عليها ومش بيلاقيها، وبيقلق على زافي. بعدها بيحاول يتصل بيها وبيتفاجئ ان تليفونها بيرن في العربيه، فبيقلق عليها اكتر وبيروح الاسم علشان يعمل محضر انها مختفيه. ولما الضابط بيساله عن اسمها وعنوانها مش بيعرف يرد عليه، بيقول له ان هو لسه متعرف عليها من ساعتين، ولكن بيطلب منه اوصافها وانه ينشر اوصافها وهيحاول يلاقيها. وتاني يوم بنشوف زاف وهي بتفوق وبتلاقي نفسها مربوطه في السرير، فبتخاف وبتفضل تصرخ بصوت عالي، وبتبص جنبها وبتتفاجئ لما بتشوف هيزر مربوطه في السرير اللي جنبها. وفي اللحظه دي هيزر بتعرفها انهم مخطوفين، وبتقول لها ان صاحب المركب دي اسمه تاك وان هو مجنون ومريض نفسي، وبتعرفها انه قتل حبيبها قدامها بطريقه وحشيه. وهما بيتكلموا زافي بتحاول تفك الكلبشات بتاعتها وبتفضل تدور على حاجه تقدر تفك بيها الكلبشات لحد ما بتلاقي سلك رفيع، فبتحاول تفك الكلبشات تاني، ولكن فجاه بيدخل عليها تاك وبيقدم لهم اكل وميه، فبياخدوا منه الميه يشربوها كلها لان الجو بيكون حر جدا. وبعدها بيخرج تاك من الاوضه، وفي اللحظه دي هيزر بيغمى عليها وزافي بتحاول تفك الكلبشات بسرعه، ولكن بتحس بدوخه فجاه. وبعدها بيدخل عليها تاك ويقول لها انها تفقد وعيها بعد لحظات، وبيعرفها انه حاطط لهم منوم في الميه اللي شربوها. وساعتها بياخد باله من السلك اللي بيكون مع زافي، فبياخده منها وبيقول لها ان هو بيحب الفريسه اللي بتقاوم. وبعدها زافي بيغمى عليها، وبعدها بشويه بتفوق زافي وبتلاقي نفسها مربوطه في كرسي على سطح المركب، وبتلاقي هيزر مربوطه في ونش وقاعده على الارض، وبتلاقي تاك واقف وراها ومعاه كاميرا وبيوجه الكاميرا ناحيه البحر. وبعدها بيروح لهيزر وبياخد خصله من شعرها وبيروح يشغل الونش اللي هو ربط فيه هيزر، وبيرفعها فوق سطح البحر اللي بيكون مليان باسماك القرش المفترسه، وبيبدا ينزلها واحده واحده وهي بتصرخ من الخوف. وساعتها زافي بتصرخ هي كمان وبتترجاه يوقف الونش وما ينزلهاش في البحر، ولكن تاك بيتجاهلها تماما ويبدا يشغل الكاميرا ويصور هيزر وهي بتتاكل من اسماك القرش. وبعدها بيلف الكاميرا ناحيه زافي وبيصورها وهي خايفه ومرعوبه من اللي بيحصل. وبعد ما بتموت هيزر تاك بياخد زافي وبيحبسها في الاوضه تاني، اما هو فبيحتفل باللي عمله وبيرقص وبيسكر بطريقه غريبه. وبعدها بياخد خصله الشعر بتاعت هيزر وبيحطها مع شريط الفيديو اللي صوره وبيحطهم في دولاب مليان شرايط فيديو زي اللي معاه. وتاني يوم بنشوف تاك وهو داخل على زافي وبيديها الاكل، وساعتها زافي بتوقع الاكل برجليها وبتقول له ان هو انسان مختل عقليا، بس كلامها ما بيأثرش فيه ابدا. وبيرد عليها وبيقول لها انه بيحب اسماك القرش جدا ولازم يقدم لهم اكل
الاكل باستمرار وبيسيبها وبيمشي. وقتها زافي بتاخد بالها من الجردة اللي قدامها فبتحاول تعمل منه اداة حادة، وبعد شويه بيرجع لها تاك تاني وبيكون محضر لها حقن التخدير، وزافي بتعمل نفسها نايمه، واول ما بيجي جنبها بتهجم عليه وبتطعنه بالاداة الحادة في رقبته فبيقع ودماغه بتتخبط في السرير وبيفقد الوعي. فزافي بتروح بسرعه تاخد منه مفتاح الكلبشات وبتفك نفسها، وبعدها بتشوف معاه خنجر فبتقرب منه علشان تاخده. بتتفاجئ انه فاق وبيمسك ايديها فبتخبطه على دماغه وبتطلع تجري من الاوضه، ولكن تاك بيلحقها قبل ما تقفل باب الاوضه فبتجري منه بسرعه وبتطلع على السلم علشان تروح لسطح المركب، وتاك بيكون بيجري وراها وبيحقنها بالمخدر اللي معاه، ولكن بتقدر زافي تضربه وتفلت منه. وبتكمل طريقها وبتروح لكابينة القياده وبتحاول انها تتواصل مع غفر السواحل علشان تطلب منهم المساعده، ولكن الجهاز بيكون عطلان. ووقتها بتشوف سفينه قريبه منها فبتفضل تصرخ باعلى صوت وتنادي عليهم، ولكن للاسف مفعول المخدر بدا يظهر عليها وبتبدا تدوخ فجاه، وبتلاقي تاك جاي عليها وبيقرب منها فبتاخد الكاميرا علشان تضربه بيها وتدافع عن نفسها. وقتها تاك بيقول لها ترجع الكاميرا مكانها، ولكن زافي بترمي الكاميرا في البحر وبتنط هي كمان وبتحاول تعوم بكل قوتها لحد ما بتفقد الوعي. وقتها بيطلعها تاك بالخطاف بتاعه وبيرجعها للمركب تاني يوم بنشوف فرق الانقاذ وهما بيدوروا على زافي، ووقتها موس بيقعد يفكر ازاي ممكن يلاقي زافي، وساعتها بتيجي في دماغه فكره انه يفتح تطبيق لركاب الامواج، وان التطبيق ده بيراقب حركه الامواج على كل الشواطئ علشان يساعد ركاب الامواج انهم يعرفوا امتى الامواج بتكون عاليه. وفجاه موس بيشوف عربيه زافي ماشيه على الطريق وبتمشي وراها عربيه تاك، ولكن بتكون ماشيه عكس الاتجاه، فبيدخل على الانترنت وبيدور على اسم شركه تاك اللي هو شافه على العربيه، وهنا بنعرف ان تاك بيأجر المراكب بتاعته للرحلات البحريه، وبياخد الرقم وبيتصل بيه لكنه بيلاقي تليفونه مقفول، فبيشغل عربيته وبيروح لمرسى الركاب علشان يقابل تاك ويساله على زافي. وبنروح لتاك وهو راجع لمرسى وهو غضبان جدا، وبيشوفه ديف وبيتكلم معاه لكن تاك بيتكاهل كلامه وما بيردش عليه. وبنشوفه وهو في المول بيشتري كاميرا جديده بدل اللي رمتها زافي. وفي نفس الوقت بنروح لموس وبيكون وصل لمركب تاك وبينادي عليه لكنه مش بيلاقي حد، وخلاص كان هيمشي بيسمع صوت جاي من تحت المركب فبيحاول يحط ودانه على الارض عشان يقدر يسمع، وفعلا بيسمع صوت زافي وهي بتحاول تفك نفسها فبيجري علشان يوصل لها وبيكسر ازاز باب الاوضه وبيلاقي زافي قدامه مربوطه في السرير، وبيروح علشان يشيل لزقه من بقها فبتقول له انها اتخطفت وتطلب منه انه يتصل بالشرطه بسرعه. فبيطلع موس فوق على سطح المركب علشان يلقط شبكه يبلغ الشرطه، ولكن بيظهر تاك فجاه وبيضرب موس وبيوقعه على الارض، فبيحاول موس يحمي نفسه وفي نفس الوقت يتصل بالشرطه بس مش بيقدر للاسف لان تاك بيسحبه بالخطاف وبيبعده عن التليفون، وبياخد تاك التليفون وبيقفل المكالمه بسرعه وبيروح علشان يضرب موس، ولكن فجاه موس بيضربه ضربه قويه وبيقع على الارض وبيحاول موس يخنقه، لكن فجاه بيظهر ديف وبيضرب موس على راسه وبيفقد الوعي. وساعتها ديف بيسمع صوت زافي وهي بتصرخ وبتطلب المساعده، واول ما بيبص لتاك بيفاجئه تاك بضربه قويه على دماغه وبيخلص عليه. بعدها بشويه بيفوق موس وبيلاقي نفسه مربوط في السرير اللي جنب زافي، فبتقوله لو قدر يبلغ الشرطه. رد عليها قال لها انه للاسف ملحقش يبلغهم، فبتشكره لانه حاول يساعدها. وقتها بيدخل تاك وبيخدرهم هما الاثنين، وبعدها بيفوقوا بيلاقوا نفسهم مربوطين على سطح المركب، وبيروح تاك يقص خصله من شعر موس علشان يحتفظ بيها، وساعتها بيرفع موس بالونش عشان ينزله في الميه لاسماك القرش، فبيخاف موس جدا لما بيشوف اسماك القرش تحته وبيفضل يصرخ ويترجى ما يعملش كده. فبتطلب زافي من موس انه يهدى وما يتحركش نهائي وهي مش هتقرب منه، وفعلا بينفذ كلامها واسماك القرش بتمشي من جنبه من غير ما تلمسه، فبيتعصب تاك جدا وبيطعن موس في بطنه علشان يجذب اسماك القرش، ولكن فجاه تاك بيسمع صوت طياره قريبه منه فبياخد موس وزافي بسرعه وبيرجعهم للاوضه وبيروح يراقب الطياره لحد ما تمشي. وبنروح في الوقت ده لزافي وهي بتبص على موس وهو بينزف وفاقد الوعي، وبنشوف انها زعلانه وحاسه بالذنب علشان هي السبب في اللي حصل له، فبعدها بتحاول تكسر صباعها علشان تقدر تطلع ايديها من الكلبشات لكنها ما بتقدرش تطلع ايديها برضه، فبتقرر انها تعض صباعها لحد ما تقطعه. وبعد شويه بيجي تاك علشان يخدر زافي لكنه بيتصدم لما بيلاقي سريرها فاضي، وبعدها زافي بتظهر من ورا الباب وبتطلع من الاوضه وتقفل الباب بسرعه، فبيحاول تاك يفتح الباب، اما زافي فبتوصل لكابينه القياده وبتحاول تشغل المركب علشان ترجع للشاطئ، ولكن تاك بيقدر يخرج من الاوضه وبيروح يفصل لوحه الكهرباء بتاعه المركب كلها، فبتزعل زافي لانها حست انها خلاص فقدت الامل انها تهرب من تاك. وفجاه بتشوف جزيره قريبه منها فبتجري بسرعه وبتحاول تاخد شعله تولعها، وساعتها بيظهر تاك من وراها وبيحاول يمسكها لكنها بتوجه الشعله ناحيته وبتضربه بيها، ولكن للاسف مش بتيجي فيه، فبتجري منه وبتروح تستخبى في المطبخ وبتلاقي طاسه فبتاخدها عشان تكسر بيها شباك المطبخ وتهرب، بس هدومها بتتشبك في ماسوره الشباك وبيوصل لها تاك وبيقدر يشدها على الارض، وبعد كده بيهجم عليها علشان يطعنها بالخنجر، لكن زافي بتضربه بالطاسه وبعدها بتطعنه في ايده بالسكينه وبتنط في البحر وبتعوم ناحيه الجزيره. وبعدها تاك بياخد القارب وبيروح وراها بسرعه قبل ما توصل للجزيره، وفعلا بيمسكها اول ما بتوصل للشاطئ وبيكتم صوتها بايده علشان محدش يسمعها وبتفقد الوعي. وبعدها بتفوق بتلاقي نفسها متعلقه في الونش، وبنشوف موس وهو متكلبش على الكرسي وبيكون خايف على زافي لكنه مش بيقدر يعمل لها حاجه علشان مصاب. وفجاه بنشوف قرش كبير جدا ظهر في الميه، فبيفرح تاك وبيقول لهم ان هو ده العرض اللي كان نفسه فيه من زمان، فبيروح بسرعه على لوحه التحكم في الونش وبينزل زافي
زافي في الميه، فبتخاف زافي وبتحاول تهدي نفسها، وبنشوف تاكو وهو ماسك الكاميرا ومستني اللحظه اللي هيهجم عليها القرش فيه. واول ما القرش بيهجم على زافي تضربه برجليها وبتبعده عنها، فبيتضايق تاك جدا وبياخد الخطاف وبيهجم على القرش علشان يستفزه ويخليه يهجم على زافي وياكلها، ولكن القرش بياخد الخطاف من تاك وبيرميه في البحر، فبتاخده زافي علشان تدافع عن نفسها لو القرش هجم عليها، ولكن القرش بيغطس في الميه وبيختفي. وساعتها بتستغل زافي الفرصه وبتعلق الخطاف في الونش وبتحاول تتسلق بالخطاف علشان تطلع لفوق وتحرر نفسها. وبنشوف تاك وهو بيصورها ومستمتع جدا بالمعاناه والعذاب اللي هي فيه، ولكن بيتفاجئ لما زافي بتوصل وتفك الحبل وبتقع في البحر، وساعتها بتكون في مواجهه مع القرش الضخم، فبتتملك نفسها وبتقف في مكانها مش بتتحرك نهائي. ووقتها القرش بيمشي من جنبها من غير ما يهجم عليها، وبعدها بتقدر تطلع على المركب تاني، وبتشوف تاك وهو بيدور عليها، واول ما بيحس انها واقفه وراه بتضربه بسهم في بطنه فبيقع في البحر، فبيحاول يعوم بسرعه علشان يرجع للمركب قبل ما القرش يشم ريحه الدم ويهجم عليه. ولكن فجاه القرش بيطلع من الميه وبياخد تاك لفوق في مشهد مرعب، وبعدها بيرجع للميه تاني بعد ما بيكون قسمه نصين. وساعتها الكاميرا بتكون مصوره كل اللي حصل، وبيتصور تاك زي ما كان بيصور ضحاياه، وبيجي القرش بياخد نص من جسم تاك وبيمشي، ولكن سلك السهم بيتلف حوالين زافي وبيسحبها في الميه، فبيخاف موس وبيفضل ينادي على زافي لحد ما بيفقد الوعي. وبعدها بشويه بتطلع زافي على سطح الميه بعد ما بتكون قدرت تفك نفسها، وبتلاقي جثه تاك جنبها، فبتخاف وبتعوم بسرعه وبتوصل للمركب وبتحاول تفوق موس، ولكن مش بيفوق. وفي اللحظه دي بتشوف مركب ماشيه، فبتجري بسرعه وبتولع شعله وبتفضل تنادي عليهم بصوت عالي، وساعتها بيشوفها صاحب المركب وبيجي ناحيتها، فبترجع زافي لموس وبتترجاه يفوق ويفضل عايش علشان هي بتحبه جدا ومش عايزه تفقده. وهنا موس بيفوق وبيرد عليها وبيقول لها ان هو كمان بيحبها جدا، وبيخلص الفيلم.